أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما ولوا تتبيرا.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ما شاء الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ما شاء الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الحمد لله ما شاء الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له كتابا يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. حياك الله. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك. اللهم حياك الله يا شيخ أكرمكم الله. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ما شاء الله. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله. بارك الله. جزاك الله خير. اللهم زد وزد. بارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. حياك يا شيخ. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ما شاء الله. ما تقولي خاموش يا شيخ.
अल्लाहु अकबर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअक हुवल अबतर। إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. दावत सदक़ारी इजाज़ अहमद से मुददी कलीवाल ढेर ज़्यादा शुक्रिया अदा करूँ। मणके ज़मा मादरी इल्मी दा और ज़मा उस्ताद मोहतरम कारी शेर अमान से महफिल की तशरीफ़ फरमा लिखूँ दहावी मखिता अलग कुशाई और तिलावत मुश्किल उनतदा कोशिश को जिसता उस मोहब्बत इंशाअल्लाह। कारी से मोहतरम अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान एयरफोर्स की बेशबहा खिदमत और तकरीबन बुजुर्गों हाफिजान कारियान तैयार करी दस्ता स्टूल बर खुशहाली और एजाज़ खबर अल्लाह करीम दी हज़रत शेख से दामद बरकातुहुल आलिया उम्र के बरकत नवाजी आमीन हुआ ही क्या कदा दुआ में ख्वाह न शो बारकल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن
قالت الأعراب آمنا قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم ما شاء الله بارك الله الله أكبر إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله ما شاء الله اللهم حياك الله يا شيخ أولئك هم الصادقون
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم. بارك الله. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. بارك الله. يا شيخ قلوبهم أسعدنا. أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم والله يعلم قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. حياك الله يا شيخ. اللهم زد وزد. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن الإيمان الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل
الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين إن الله يعلم غيب السماوات والأرض ما شاء الله. الله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأما اليتيم فلا تقهر
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. إن شاء الله. دا عربي خاصه سمخ کې وړاندې کوم تاسو ته التماس ته چې څنګه د محبت اظهار تاسو د تلاوت کې مو کو زمانہ پس کم قاری سے مهمان خصوصي قاری عبدالسلام عزیز سے دامت برکاتهم العالیہ الله پاک ولې یو شان یو ملکه ورکړې د الحمدلله د ملک پاکستان یو پہچان دی په عالمي سطح باندې چونکې ملمه دي د ډېر لرې نه راغلي دي زمونږ په ژبه نه پوهېږو په ماشاءالله سبحان الله پوهېږو نو ښه دک سره انشاءالله جذبې سره به دا ورکوو خو هم ده که نه جوړ درود شریف وایي اللهم صل علی محمد. اوس به ما سره اشعار م انشاءالله یو اواز باندې اوچته اواز سره وایي ښه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه يا رب صل عليه يا رب صل عليه صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله الله الله. حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله
على طه الأمين الله الله في كل وقت وحين الله الله حسبي ربي جل الله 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 ما في حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 املأ قلبي باليقين الله الله ثبتني على هذا الدين الله الله واغفر لي والمسلمين الله الله حسبي ربي ما في قلبي غير الله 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 حسبي ربي جل الله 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 ما في قلبي غير الله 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 वो तन्हा कौन है अल्लाह अल्लाह बादशाह वो कौन है अल्लाह अल्लाह मेहरबा वो कौन है अल्लाह क्या ऊंची शान है अल्लाह अल्लाह उसके सब निशान है अल्लाह अल्लाह सब दिलों की जान है अल्लाह अल्लाह हस्बी रब्बी जल मा फी क़ल्बी गैरुल्लाह अल्लाह अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह अल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह अल्लाह जज़ाकल्लाहु खैर। दाऊद करमो जनाब कारी अलमुफ्ती ज़ीनतुल कुर्रा उस्तादुल कुर्रा जनाब वाली अली अल-मिसबाह से जिसका सुनाने की दावत फरमाई को वसीले फरमाए। मुहतरम जुम्मे हुए मेहमान दुलुई दावतना जनाब कारी अब्दुल सलाम अजीज से तशरीफ लाए और मुहतरम दो ये उनके जुए बीमार के अस्पताल जाने के लिए उधर में तशरीफ लाओ ताकि वो तदा तो उनकी पाना और सुबह जो मुसलमानों के महाराज ने दावी नसीहत का दवा हो मैं दावत दे रहा हूँ फातिहातुल कुर्रा उस्तादुल कुर्रा अशेख कारी अब्दुल सलाम को के वो तशरीफ लाए और दावत कलमात फरमाए जनाब अब्दुल सलाम अजीज साहब। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ما شاء الله. حياك الله يا شيخ. وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا قالوا سلاما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. جميل جميل. وعباد وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وهو والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
والذين يقولون ربنا هب لنا ربنا هب لنا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون
الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن
قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات
مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. درود شریف وایي اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته
ولا مريضا إلا شفيته ولا عدوا إلا حزيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك منه ما سألك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أنت المستعان وعليك البلاء، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. یا الله دا کوم څومره تلاوتونه چې وشول رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت وشو، یا الله دا خپل دربار عالی قبول منظور وګرځي. یا الله دا څومره مېلمنو تشریف راوړی دی، الله تعالی د دې په عمرونو کې خیر او برکت واچي. الله د دې په قرائاتو کې یا الله د دې په دې اوازونو کې الله مزید نورم یا الله ترقي راولي. یا الله دې ته په عمر کې خیر او برکت واچي. دا څومره مرګرو چې دلته حاضري کړي الله تعالی په خپل دربار عالی قبول منظور وګرځي. الله شرف د قبولیت الله ورسي. یا الله زموږ په حال باندې رحم وکړي. یا الله د دې ملک په حال باندې رحم وکړي. الله دا چا چې دا اجتماع منعقد کړی دا قاری صاحب دی او ډاکټر صاحب دی، یا الله د هغې او د جماعت والا څومره مرګرو په دې کې څومره خدمت کړی دی، الله تعالی د ټولو په عمرونو کې خیر او برکت واچي. سبا کومه دستربندي کېدونکې ده، الله په خیر او عافیت سره سرته ورسوي. یا الله د دې بچو په عمرونو کې خیر او برکت واچي. الله مزید د علم توفیق ورته ورکړي. الله مزید د علم توفیق ورته ورکړي. یا الله دغه جماعت دغه مدرسه یا الله تر قیامت پورې قائمه دائم وساتي. الله هر قسمه غیبي اسباب ورته مهیا کړي. الله هر قسمه غیبي اسباب ورته مهیا کړي. یا الله د دې جماعت بنیاد چې چا حضرت مولا بابا رحمت الله علیه، یا الله د هغې قبر د نور نه ډک کړي. یا الله دغه درس دا سلسله هغوی شروع کړې ده، یا الله د هغې قبر د نور نه ډک کړي. معطره کې حافظ صاحب دی، الله قبر منور معطره کې د دې محلې څومره مشران نور وفات شي، نارینه زنانه وفات شوي دي. یا الله د ټولو قبرونه د نور نه ډک کړي. الله د حاضره مجمع کې د چا څه قسمه شرعي حاجات دي د خپل خزانه غیب نه پوره کړي. الله د دې مجلس په برکت سره الله تعالی زمونږ والدین ته الله صحتونه عافیتونه نصیب کړي. الله د چا والدین وفات دي قبرونه د نور نه ډک کړي. الله دغه مدرسې سره دغه جماعت سره الله نور مدارس سره مساجد سره خانقاهونو سره مراکز سره الله څومره څوک امداد کوي. الله د ټولو په عمرونو کې خیر او برکت واچي، په مال حال کې خیر او برکت واچي، بچو کې خیر او برکت واچي. الله د دغه ټولو حفاظ او قراء او علماء کرامو یا الله د دغه نیکانو صالحانو مسلمانانو الله په عمرونو کې خیر او برکت واچي. د هر قسم شرور او آفات او بلیاتونه الله تعالی محفوظ ساتي. الله د کشان زموږ د عقل او قرآن او سنت سره الله تعالی تر قیامت پورې الله قائم او دائم وساتي. یا الله د دې ثواب زموږ ټول اسلاف او مشران ته الله تعالی ورسي. یا الله دا غي قبرونه د نور نه ډکي. یا الله دا غي قبرونه د نور نه ډکي. زموږ څومره اساتذه کرام دي الله ژوندي دي، الله تعالی په عمرونو کې خیر او برکت واچي، علم او عمل کې برکت واچي. الله څومره وفات شوي دي قبرونه د نور نه ډکي. یا الله قبرونه د نور نه ډکي. الله برزخی زندگی د خوشحالو کې، یا الله برزخی زندگی د خوشحالو کې. الله د حاضر مجمع ټول صغیره او کبیره ګناهونه معاف کړي. الله دغه مجلس یا الله ستا د رضا دپاره دغه ملګري راغونډ شوي، یا الله ته په خپل دربار عالیه کې درجې د قبولیت ته الله تعالی ورسي. الله درجې د قبولیت ته ورسي. الله سبا څومره مېلمانه راځي الله په خیر او عافیت سره راورسي. یا الله دا اجتماع په خیر او عافیت سره سرته ورسي. الله په خیر او عافیت سره سرته ورسي. الله د دې مسجد څومره اراکین دي، الله دا څومره مقتدیان دي، قاری صاحب دی په عمر کې الله تعالی برکت واچي. الله دغه شان چې کوم دی الله دې توفیق مزید نورم ورکړي چې په دغه جماعت کې د کتابونو سلسله چې کوم دی شروع شي. الله دغه کله یا الله په داشان په قرآن او سنت سره آواز ساتي. د دې ملمنو په عمرونو کې خیر او برکت واچي، د دې قراء په عمرونو کې خیر او برکت واچي. الله د علماء په عمرونو کې خیر او برکت واچي، د دغه عام مسلمانانو په عمرونو کې خیر او برکت واچي. الله مونږ ټول د دغه شان توفیق راکړي چې خپل بچي قرآن ته ورکو. الله ټول توفیق راکړي. الله د ټول بچي نیکان صالحان وګرځي. الله د چا اولاد نشي نیک صالح اولاد ته ورکړي. الله د مخلوق د شر نه محفوظ ساتي، د ناڅاپي حادثونو محفوظ ساتي. الله د زلزلونو محفوظ ساتي، د مخلوق د وردر نه الله تعالی محفوظ ساتي. خاتمهم به ایمان باندې کی. اللهم حسن مرادنا ويسر امورنا بجاه حبيبك ونبيك محمد النبي الامي صلى الله عليه واله وسلم. محترم مهمان نگولی و بسی خروش و از دیگه میروانی کنی دلار سیلاوی خوش شد.